اصحى فتح عينيك، فتح قاضي العين عليك. غمضت العمر كله خدت ايه؟ غمضت العمر كله خدت ايه؟ راحت منك حاجات ولسه بتروح حاجات، وعينيك مش عايزه تاخد بالها ليه؟ وعينيك مش عايزه تاخد بالها ليه؟ بتدور على الحقيقه وازاي هتشوفها وانت مخنوق عليك وساكته خدها للنور قوى. هتسيبها على عماها مخدوعه لحد امتى؟ خليك قد الامانه ما تكونش عليك حرام. ما بتحصلش الخيانه الا في وقت الضلال. انت